السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصي ونفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. اتقوا الله في السر والعلن، فإن تقوى الله سبب الأمن في الدنيا والهداية في الآخرة. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. كلمة لا إله إلا الله كلمة عظيمة، من أجلها أرسل الله رسلا وأنزل كتبا وخلق الجنة والنار وقسم الخلق إلى مؤمنين وكفار. هي أفضل الحسنات وأعظم مكفر للسيئات. قامت عليه الأرض والسماوات، ولأجلها خلقت الموجودات. هي كلمة الإخلاص وشهادة الحق ودعوة الرسل. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. لا إله إلا الله شهد الله بها لنفسه وأشهد عليها أفضل خلقه. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قال ابن القيم رحمه الله: هذه أجل شهادة وأعدلها وأصدقها، من أجل شاهد بأجل مشهود به. هي أطيب الكلام وأفضل الأعمال وأعلى شعب الإيمان وأثقل شيء في الميزان، وهي خير ما يعد للقاء الله جل وعلا. ومن كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة، والجنة جزاء من قالها بصدق خالصا من قلبه موقنا دون شك عاملا بها مبتعدا عما يناقضها. قال عليه الصلاة والسلام: ما من عبد قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك إلا دخل الجنة. ومن قالها بحق أفلح. قال عليه الصلاة والسلام: يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. رواه أحمد. وفي الحديث: لو أن السماوات السبع والأرضين السبع وضعت في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة رجعت بهن لا إله إلا الله. ولو أن السماوات السبع والأرضين السبع كنا حلقة مبهمة قسمتهن لا إله إلا الله. رواه أحمد. لا إله إلا الله أعظم نعمة على الخلق. قال سفيان بن عيينة رحمه الله: ما أنعم الله على العباد نعمة أعظم من أن عرفهم لا إله إلا الله. هي عصمة للمال والدم. قال عليه الصلاة والسلام: من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل. رواه مسلم. كلمة التوحيد كلمة سواء يجتمع الخلق، وبدونها الفرقة والاختلاف. قال سبحانه: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. وأسعد الناس بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم المخلصون الصادقون في قولها. قال عليه الصلاة والسلام: أسعد الناس بشفاعة يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه. رواه البخاري. ولا إله إلا الله لا تنفع قائلها إلا بعد العلم بها ومعرفة معناها والعمل بمقتضاها والسلامة مما يناقضها. فاعلم
أنه لا إله إلا الله، واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن ركن الإسلام الأول شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله هي عنوان الإسلام ونبراس التوحيد والكلمة الخالدة، العلو صفتها والبقاء يلازمها. قال تعالى: وكلمة الله هي العليا، تحيا بها القلوب، تعمر بها الأوطان، تصلح بها الأجيال. فالحمد لله الذي جعلنا من أهل لا إله إلا الله، وجعلنا مسلمين موحدين نرفع لا إله إلا الله محمد رسول الله، عليها نحيا وعليها نموت وعليها نلقى الله رب العالمين. ألا فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من قول لا إله إلا الله، اجعلوها في دعائكم، وأحيوا بها مجالسكم، وذكروا بها إخوانكم وأهليكم، علموهم معانيها والعمل بمقتضاها، فبها تستجاب الدعوات وتحقق الأمنيات وتفرج الكروبات، وبها تنشرح الصدور وتطمئن القلوب وترفع الدرجات، وهي حبل الله المتين الذي يحصل به الأمن والاجتماع والتآلف والتمكين في الدنيا والنجاة من النار في الآخرة. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، واجعلنا ممن يقدر لهذه الكلمة قدرها ويعرف فضلها ويحقق شرطها ويجتنب نواقضها ويدعو إليها، وتوفنا اللهم وأنت راض عنا يا رب العالمين. هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله على محمد بن عبد الله كما أمركم الله بذلك في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا لما تحب وترضى، وأعينه وولي عهده على البر والتقوى، وهيئ لهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم أدم على البلاد الحرمين أمنها ورخاءها وعزها واستقرارها، ووفق قادتها لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم بالأمن والرخاء والاستقرار جميع أوطان المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ جهودنا المرابطين على الثغور، اللهم قوي عزائمهم وسدد سهامهم واكبت أعداءهم وانصرهم على القوم الغالبين يا رب العالمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون،
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.